سايس خوك. جورج وسوف مازال سخون في المطار، الحصيل ومازال بدمه، هو كاكا وباه تخطفوا خطفان. اتفضل اعطينا تحقيق. OK، باش نعطيك التحقيق يا جورج، بالله لحظة باش نقعد نجري وراك. يا حبيبي بسرعة، يعني تكلم شو عايز مني؟ لا لا، مش على فلوس، راهو خلت عليك، ما تخافش ما تخافش، اما juste باش نسألك شوية أسئلة تيك تاك، ما نبطاوش. لك شو حبيبي؟ فيما يخص شو أسئلة يعني؟ شنو تقولي فيما يخص شنو يا أخي؟ كوارجي أنت ولا ممثل؟ فيما وصل فيما يخص الفن يا عاد ما ترجعيش التالي عاد يا سلطان التربي يا شحرور يا عندليب الأكحل يا عاد. يلا مني مرجعها عتالي، يلا تفضل حبيبي. لا لا، خلينا نبداو متفاهمين من الأول، منيش حبيبك أنا بهت. لك OK، تسلم يا بهتي، شلونك يا قمر؟ شنو شلونك يا حلوة هذه؟ شلونك؟ لوني اخضر وانت شنو لونك؟ والله تمام يا حبيب قلبي، منور عليك العسل. يلا اسألني اسئلة لا حشمي ولا جعري. باهي OK، باش نسألك كي سبر ركحت باش تجي الكرتاج ولا طمعوك بالفلوس؟ لك شو قلت لي؟ قلت لك كي سبر جاي الكرتاج. لك والله العظيم زي ما انت عارف تونس بلدي تاني. في شنو حفظناها هذه تاع مناول؟ سمعتك بوذنيا الزوز قلت في جرش الأردن بلدي الثاني، شنو بالكش ترتيب تاخو فيه من عند الفيفا؟ عمناول الأردن وسنا ولا تونس؟ إن شاء الله عام الجاي ما توليش تشاد بلدك الثاني. لك شو هغني في تشاد يعني؟ أنا كل سنة أغني في قرطاج، وإذا منك مصدق اسأل جمهوري العزيز حبيب قلبي. باهي باهي، تو نسأل. اسمع وسوف، شبيك ماشي للكاليبسو؟ أنا رايح على الكاليبسو عشان كاليبسو يعني، شو فهمت علي حبيبي؟ ايه فهمت عليك. انا قلت باز هذاك ماشي غادي قبل الكرتاج خاطر غادي فما انت شو قلت يعني؟ والله ماني فهمان. تي لا نقصد تيت يعني كيما في السويد وقت اللي شدوك وعديت ايامات. لك منو اشكال اعدي ايامات ولا ما اعدي ايامات؟ شو الاشكال لو كانت ماسك 3 ايام في السجن؟ شو السجن للرجال حبيب قلبي؟ بالحق الحبس للرجال. باهي اسمع، وشنو محضر لهم من الجمهور ولا كالعادة تخليهم يغنيوا وحدهم؟ هي الحقيقة أنا ماني محضر شيء، يعني حخلي الجمهور كله يغني. عاد كي ماك محضر شيء en principe أنت تقص تسكرة والجمهور يدخلوا بلاش هكا ولا؟ قل لي كان غلط يا وسوف، قل لي غلط. أنا آسف حبيبي، ما إني حجيبك على السؤال ده. ما في أسئلة تانية؟ فما أسئلة تانية، ما اسمع مش حاجة. باهي اسمع، اغزلي صحيحة الحكاية، هاو سمعت بيك باش تعدي رمضان في تونس بالرسمي؟ والله العظيم منه بالرسمي، أنا رايح لسوريا بعد أسبوع، لكن ممكن أعود لتونس في العيد يعني. لواش راجع في العيد؟ يعجبك العيد في تونس؟ اسمع من غير ما تقول لي تونس بلدي الثاني مرة أخرى. لك أنا أموت في جو تونس في العيد، أحب الفوشيك والبني بني، فهمت علي؟ باهي اسمعني وسوف عندليب الأكحل، ما شنيا آخر كلمة تحب تقولها قبل ما نخليك ونمشي؟ تونس تونس يا حبيبتي يا أم البلدان، أنا حجيلك حتى وأنا تعبان. OK merci جورج، يا وسايس أخوك يا ربي، سايس روحك لا. شو سايس روحي لا شو؟ قلت لك سايس روحك لا يشدوك. سايس خوك. Mosaïque FM Podcast.